يا لطيف، ليش عامله بحالك هيك يا اختي؟ ما بقى منك اختي، لا يا رفيقتي، بس انه لساتك حلوة يعني. okay شعر اصطناعي بلا، ما بعرف شو عملت هون برقبتها كمان بلا، بس لساتها يعني بتشيل، بشيل، انا بشيل، انت بتشيل، انت ما بتشيل عزيزي المشاهد لانك محترم وانا محترم، بس انه خلص هلا منرقد. خدين عادي عادي لو حرب اثنين بربح انا الحربين. شو دخيلكم والله تخيلت يطلع كل شيء الا شاب، تخيلت مثلا يطلع ضفدع يعني. انا هذا شوف، خلينا نحضر الفيديو من اوله هيك، خلينا هيك هيك، انا بشوفه بالشارع ايه خلص. اي سعيد طلع سعيد رفيقي هذا. يعني تخيل انت تحب وحده عزيزي المشاهد إيه وتطلع شاب بالاخير، اوه خازوق مبشم مروز، يعني تعجز الاحا عن احيتك. كانت الاء صورة علاء، لا عمي معه كيفك الاء؟ ابعتي لي صورة لو الاء، الاء يطلع علاء لو علاء. بعدين انت منك مركب وش، انتبه انت مركب جسم، انت مركب بني ادم تاني، جايب بني ادمه وكابسها عليك. عاهة التيك توك وما أدراك ما عاهة التيك توك عزيزي المشاهد، فيروس انتشر في كل أرجاء المكان. اليوم معنا نخبة يعني من ال deep التيك توك، يعني من عمق التيك توك، يعني هذا التيك توك بتفوت ايدك هيك للباط وبتطلع هون الفيديوهات هي حتشوفهم هلا. قبل ما تشوفهم هلا حتلاقيكم شيء الحب يسووا بايش بتحطوا. ويلا نبلش الفيديو. Please baby, how much dragon dragon horse? يا لطيف يا لطيف يا لطيف، شو سمعت انا هلا؟ يي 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 يي، تلوث تلوث. شو سمعت انا هلا؟ الله اكبر الله اكبر، شو سمعت انا هلا؟ Please baby, how much dragon dragon horse? How much dragon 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 dragon، يعني تركب ال شو هالانجليزي هذا؟ كثير حلو هالانجليزي، كثير مرتب وافهمني يعني. يعني الواحد اللي بيتعلم انجليزي يفوت لعندك على القناة بقى يتعلم انجليزي. لشو الدورة؟ راحت انجليزيا راحت. اذا بيسمعك ترامب بيتنحى خلص، ترامب ما بده الرئاسة ما بده الدنيا، بيروح بيزهد بيطلع على الجبل. كفي لنشوف شو في تلوث بعد. Please baby dragon dragon horse، انت كده بتسألني عن الحصان عامل كام؟ شو نعم، هل انت عم تترجم لنا؟ يعني في بركة في ناس غشيمين ما بيفهموا انجليزي. انا خايفان من الجواب، انا خايفان من الجواب. تفضلي جاوبي. عامل 50 دولارين. 50 دولارين؟ 50 دولارين، 50 دولارين، يا رب الارض تنشق وتبلعني يعدمني اياكي. انجليزي انتحاري. دولارين؟ Okay no problem. تمام ماشي، عايزه انهي horse فيه؟ شو وين كنتي حاطه ال 50 دولاريني؟ قرعتي؟ مش عايزه انهي horse فيهم. Okay you are so cute. This وحمه؟ وحمه؟ اه اصل الحصانة كانت بتوحم على بني. انا رح دقق على التفاصيل، رح دقق، بس اكيد يعني الفيديو في عبره يعني. So cute. This وحمه؟ وحمه؟ اه اصل الحصانة كانت بتوحم على برسيم وما جالهاش. Wow فولكلور وحمه برسيم. السلام عليكم يا تيشة الشهد، بعت حاجة ولا لسه؟ وعليكم السلام يا سير جيم. لسه دلوقتي بقى على dragon dragon horse للسيري بيري ب 50 دولارين. يعني مصر على ال dragon dragon عندي، ما أنا مشكلة، ما أنا مشكلة. ماشي يا تيشة الشهد. Wow كابتن جيمي. ايه ده انت عارفاني؟ اه طبعا انا بحب ال language بتاعك جدا وحضرتك لك هذا الكابتن، هذا هو يمكن الدكتور تبع الانجليزي، هذا لازم ينحبس. حافظاه. Merci thank you. Merci thank you. كفي. انا عرفت انت فتحت محل dragon dragon horse وقلت اجي اشتري من عندك. ايه ده انت اللي هتاخدي ال horse بتاع دلوقتي؟ اه طبعا. انت على كده بقى شدرايه ولا تشتر؟ شدرايه وتشتر؟ شو يعني؟ اقسم بالله ما بعرف. شدرايه. شدرايه؟ طبعا. كان عندك امتحان امبارح. اه امتحنت ونجحت. نجحت في البكابوريا؟ اه. انا عم بتعب هلا لاتعلم انجليزي، دورات اونلاين واصدقاء بقول لهم ما تحكوني الا English عشان القط منكم، عم بتعذب يعني. اخر شيء يطلع لي واحد يقول لي دولاري ولا dragon dragon، شو dragon dragon؟ بجد؟ الامتحان كان حلو جدا وسهل جدا. وايه بقى الاسئلة اللي جات لك؟ كان اول سؤال معنى كلمة حصان dragon dragon horse. وتاني سؤال؟ قطة يعني ايه نو نو cat. وتالت سؤال؟ البقرة. البقرة ايه بقى؟ كوكب مع، صح؟ البقرة كوكب مع بقى بالانجليزي، لانه اذا هيك صارت المسألة. Cow. لا لا انت هيدي كتبتيها كيف بالورقة؟ لا خلص انا هون هيدي النقطة معلش بدي اوقف لها عزيزي المشاهد، sorry يعني منك، بدي اعرف هلا كيف كتتي مع او ما بعرف شو قالت. لا لا انت كده حسبت لك ال horse بكام؟ ب 50 دولار. بس لحظة لحظة قبل ما نكفي، انت بالامتحان ما بس سقطتي، لا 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 لا، انا ما اكون الدكتور تبع الامتحان تبعك او الاستاذ ده، انا بسقطك وبشيل عنك صفة البني ادمين، فهمت علي؟ انت ممنوع ولا مدرسة ولا جامعة تستقبلك بقى. شو الهمة والدرجن درجن والمياو عاو خش، عرفت كيف؟ انا بكره الاستاذ بيقول لي شو يعني زئب. 50 دولارين. لا بص يا شهد، اي حد حافظ ال language المعتمدة بتاع الكابتن جيمي خايف خايف والله خايف، والله اني خايف. لازم تعمل له فوق ال discount، تمام؟ okay sir جيمي. خد يا ست كده، ادي 50 دولارين بتاعتك وعايزين بس 20 دولارين. okay اتفضل. اي خدمة. انت وانت بتحطي المصاري وين؟ بس حلمي اعرف انا المصاري شو في خزنه هون، ام سعيد تبع الذهب هون قاعدة. هاتي برضه الشجرات زمايلك وتعالي اشتري اللي انت عايزينه. okay. ماشي؟ go wrong. go. بقول لك ايه يا شهد، اي go وين؟ وين رحت؟ لا يا منيح خلص الفيديو، كرامة لله يا الله، يا حسيت حالي انا هلا طلعت من مزبلة التاريخ. في ناس class A، okay، في class B، هذا class Z ولا لا؟ ليش class Z؟ كبرتوا هذا خارج التصنيف الابجدي برا. يابا شو اسوي لك حبيبي؟ حبيبي سيمو، بدك تركبني وتعدلني وطلع تخبط الملابس تهبل تهبل. تكون حلوة. اذا طلع واحد سيمو. تضربنا بعد. كانه الحلاق بده شغل مش ال ها يابا شلون التغيير هسه؟ الله يوفقك سيمو، والله عمر حلقة التمساح الجربان هيدي. الله يا ما قصرت، ما تعبتك ان شاء الله. هذا والله خوش فيها خوش طلع خبط. خلص خلص، شو عم تشحد لعمي؟ شو عم تشحد؟ لك افتح شبك. ايوه هيك انا بحب فيديوهات الاكل يعني. جايب لك عرض الشفترة من قلب الطنجرة. تابع شو؟ عرض الشفترة من قلب الطنجرة؟ الفيديو كله. ما بدي منك مشاركة الا هي وبس، مو شرط مو شرط. كرمال الله يا جماعة روحوا اشتروا من عنده، جنني انا بهذا الاعلان، طلع لي فاخة الطنجرة. ليه فاخة الحلة؟ ما دي انا لهالحلة. هاد البنطلون 1 2 3 قياساته، يعني لل60 قياساته. شايف؟ هذا قياس واحد. يا جماعة في شيء اسمه ads manager، اعلان مروج، sponsor، هذا هول القصص ما بدأت عليكم يعني، ما عم بفهم لانه في دعايات creative، انتبه في قصص حلوة بس ما هيك يعني، انه عروسي ابو سعيد ما بعرف شو اسمك صراحة، بس انه جايب لك عرض المكنة من قلب اليخنة. جاي شو عرض المكنة من قلب اليخنة؟ انت متأكد يا ابو سعيد انت بتبيع ثياب او محل خضرة؟ ما عم بفهم يعني. هذا التسويق من قاع المدينة، من قاع تحط ايدك هيك للبط بتطلع هذا التسويق. بعدين انا كيف بدي، انا كيف بدي اروح اشتري من عندك ابو سعيد؟ ما فهمت علي. انا بدي فوت فجأة مثلا بدي فوت اشتري من عندك يخنة، بوكسر لبشار الاسد مثلا، كلزو، عرفت كيف؟ بكون فوت عم بتسوق فجأة بيطلع لي واحد هيك جايب لك عرض المكنة من مكنة، شو شو جايب لك عرض المكنة من قلب اليخنة. نعم نعم تفضل. شوف شو جايب لك، شوف شو جايب لك. شيل شيل، توسخ ثياب، روح البضاعة توسخ، نظف البضاعة، نظف لنشوف شو جايب لك، تفضل. هلا بصير مخلل هي الكنزة الصوف الولادي. والآن عزيزي المشاهد عزيزتي المشاهدة وصلنا الحمد لله بفضل من رب العالمين لآخر هذا الفيديو. ما بعرف إذا حدا ضل معنا للأخير، إذا أنت ضليت للأخير عايش طيب صاحي ما فيك علة ما فيك أمراض، حتى كمان شي حد بيسبب لا تأكد إنك عايش خلص بس السلام عليكم. درجن درجن من هون عزيزي المشاهد، خلص خلصنا الفيديو درجن درجن. وبدك تشترك بميزة الأعضاء القناة، فوق تشترك بتكلف شيء 10 دولارين او 20 دولارين حسب انت بقى شو بتختار. بتكون عم تدعم مفيد بالدولارين. مفيد شو بيصير؟ بيطور نفسه، بصير بينزل فيديوهات اكتر، بيشتري معدات اكتر، عرفت كيف؟ بالدولارين. وشكرا. درجن درجن.